يمامة الخبت ما نوح بدمنتنا، لو تسمعين حديث القلب ينسيك. يا سهوة من جريد النبع بنيتها، وعود أثل ومرخ كان يحميك. أين السجوف وكيف انقض داعرنا؟ أين البناية والميف الذي فيك؟ يا عشة الأهل هل بالربع من أحد؟ أما تبقى ثمام كان يغشوك؟ يا حوض فرحان هل ما زلت تذكرنا؟ يا بئر حسان ما أحلى لياليك؟ هل تذكرين حديث القوم في غسق؟ هيا اخبريني أحاديث الدلا فيك، عن مروعي وعيافي إذا وردا، وعن خليل حديث الصيف من فيك، عن الحسان الصبايا، عن غطارفة أمضوا عهود الصفا والود يهدوك. يا شخبة اللبن الحرة على سغب، أين الذي كان في الإصباح يحسوك؟ يا ويكة القاع خضراء ونكهتها، من لي بك اليوم في الفخار تربيك؟ يا دبية الريب هل آنست من أحد؟ أم أين من كان في الأغلاس يبكيك؟ قعادتي يا احتضان الأمس في زمن، يا لذة الغمض كم ذقت الهنا فيك. ويا عشايا الشتاء كم بت أرقبها تروي الروان، وأصحو سابقا ديك، لأرتوي من غدير الغيث أرشفه بردا لذيذا وأعدو كالصعاليك. أمشط الخبت جريا بعد هرولة، هيا لنبني لنا بيتا ليرضيك. رفيقتي في صبان الغض في مرح، كنا البراءة كل الطهر يعلوك، ونهدم البيت كي نبنيه في فرح، نعاود الهدم والمبنى أسليك. يا جدة المطر الحمراء معذرة، ما عاد فينا الذي إن جئت يكسوك. يا سدرة في محيط الحي نقصدها، رجما وهزا لجمع النبق في حوك. طفولتي طفولتي أين أنت الآن يا عمري؟ ألا تعودين؟ إني اليوم أبكيك. هو الحنين إلى ماض يطوف على خواطر الفكر، كالأحلام تأتيك. يا نفس مهلا فما قد راح وأسفي لهف عليك، فليس الآه تسلوك. تعود روحي إلى أيام بهجتها بنهدة هزت الأعماق، أرجوك رفقا بقلب ودمع العين منسكب على الخوالي من الأيام أرجوك. شعر الأستاذ الراحل محمد حسن جممي رحمه الله، إلقاء يحيى رياني.